أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنجاوب عن أسئلتكم حول موضوع تكبير الثدي، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. اتبعت ابنتي وصفة طبيعية لتكبير الثدي، وتعتمد الوصفة ماء الورد كمكون أساسي، فهل هناك أضرار لاستعمال ماء الورد بهدف تكبير الثدي؟ والإجابة هي لا توجد أضرار خطيرة عند تطبيق ماء الورد موضعيا على الجلد، ومن ضمنها جلد الثدي، وقد يساعد استخدامه على الصدر في تجديد خلايا الصدر وإصلاحها، مما يساهم في شده والتخفيف من ترهله. ولكن تجنبا لأي أضرار ننصحك بوضع كمية قليلة منه على الذراع للتأكد من عدم وجود أي تفاعل أو حساسية له قبل وضعه على أماكن أخرى في الجسم. وقد تظهر بعض التفاعلات عند استخدامه، مثل أولا الشعور بحرقة في المكان، ثانيا احمرار وتهيج الجلد، ثالثا الشعور بلسعة في المنطقة. وعند ظهور أي من الأعراض السابقة يجب إخبار الطبيب فورا لاتخاذ الإجراء الصحيح، وكذلك غسل المنطقة وتجنب استخدام ماء الورد على أي مكان في البشرة. أعاني من صغر حجم الثدي، وأرغب باتباع وصفة طبيعية لتكبير الثدي باستخدام زيت الصويا، وأرغب بمعرفة هل حقا زيت الصويا يكبر الثدي أم لا؟ والإجابة هي يعد زيت الصويا من الزيوت التي تستخدم لتكبير الثدي لاحتوائه على مادة تشبه الأستروجين، ويمكنك الحصول على هذه الفائدة بوضعه حول الثدي، مما يساعد على شد عضلات الثدي وجعله يأخذ الشكل المناسب، وذلك بالطريقة التالية. أولا ضع الزيت على الثدي ودلكيه لمدة 15 دقيقة بحركة دائرية من الخارج إلى الداخل حتى يمتص الزيت جيدا. ثانيا استخدمي منشفة نظيفة لمسح ما زاد من الزيت من على البشرة، ويعد زيت الصويا آمنا نسبيا وخاليا من الأعراض الجانبية عند استخدامه بهذه الطريقة، ولكن يجب الانتباه لتفاعلات الحساسية عند تطبيقه على الثدي، لذا أنصحك بوضع القليل من الزيت على الذراع والتأكد من عدم وجود أي احمرار أو تهيج أو حرقة، وذلك قبل وضعه على مناطق أخرى من الجسم. أجريت عملية لتكبير الثدي، ولكن من بعد العملية ظهرت لي خطوط التمدد الحمراء والأرجوانية، فهل من مراهم دوائية ونصائح لعلاجها؟ وهل سأحتاج عملية أخرى؟ وكيف تعالج الخطوط الحمراء في الصدر؟ والإجابة هي توجد كريمات متنوعة في الصيدلية تحسن مظهر الخطوط الحمراء التي تظهر على الصدر، وبما أنك لاحظتها مباشرة فإن استجابة جلدك للعلاج ستكون جيدة، خاصة مع اتباعك لبعض النصائح التي تساعد على التخلص من الخطوط وتمنع عودتها مستقبلا، وذلك من خلال أولا استعملي كريم بالمارس لخطوط التمدد، وذلك لمدة من 3 إلى 6 أشهر متواصلة. وطريقة استعماله كالتالي: أولا ضعي كمية جيدة من الكريم على كامل مناطق الخطوط الحمراء. ثانيا دلكي الجلد بلطف حتى يمتص الكريم تماما. ثالثا قرري استعمال الكريم من 2 إلى 3 مرات يوميا. ثانيا استعملي مقشر القهوة وزيت الزيتون، وطريقة تحضيره واستعماله كالتالي: أولا اخلطي كمية متساوية من السكر والقهوة وكمية مناسبة من زيت الزيتون لعمل خليط متجانس. ثانيا ضعي كمية مناسبة من الخليط على مكان الخطوط الحمراء ودلكي الجلد بلطف لمدة 5 دقائق. ثالثا اغسلي الجلد وجففيه جيدا. رابعا قرري استعمال المقشر من 2 إلى 3 مرات خلال الأسبوع. ثالثا احرصي على شرب كميات كافية من الماء على مدار اليوم. رابعا تناولي الأطعمة الغنية بالفيتامينات المغذية للجلد، مثل مصادر فيتامينات ب وفيتامين ه وفيتامين ج. وعلى الأرجح لن تحتاجي لعملية جديدة، حيث أن الخطوات السابقة كفيلة بتحسين مظهر الخطوط. ولكن إن لم تلاحظي أي نتيجة بعد مرور 3 أشهر فبإمكانك مراجعة طبيب الجلدية المختص لإيجاد خيار علاجي آخر، مثل استعمال الليزر. هل يمكن استخدام حبوب منع الحمل لتكبير حجم الثدي بشكل دائم؟ فأنا أضع اللولب النحاسي لمنع الحمل، لكن أريد تناول الحبوب لتكبير الثدي فقط وكبديل لعمليات تكبير حجم الثدي. والإجابة هي لا يجب عليك استخدام حبوب منع الحمل لتكبير حجم الثدي. وقد لوحظ مؤخرا لجوء العديد من النساء والفتيات استعمال حبوب منع الحمل لتكبير الثدي دون الانتباه لما قد تسببه هذه الحبوب ومكوناتها الهرمونية من أعراض وآثار مختلفة على الجسم، مثل أولا اضطراب مواعيد الدورة الشهرية. ثانيا الشعور بالغثيان والعصبية. ثالثا زيادة الوزن. رابعا ارتفاع الكوليسترول في الدم. لذا لا أنصحك بتجربتها، فحتى لو زادت حبوب منع الحمل من حجم الثدي فإن الزيادة تكون بسبب احتباس السوائل في الجسم، مما يعني أن تأثيرها سيزول سريعا بمجرد توقفك عن استعمالها. لذا بإمكانك تجربة التمارين الرياضية التي تقوي عضلات الصدر وتظهر الثدي بحجم أكبر كبديل عن العمليات الجراحية لتكبيره.
قالت لي صديقتي أنها قامت بتجربة حبوب الاستروجين بهدف تكبير حجم الثدي واستفادت منها، فهل حقا لحبوب الاستروجين دور في ذلك؟ وهل يمكنني استخدامها لهذا الغرض؟ وهل يوجد أي مضاعفات أو مخاطر سأتعرض لها؟ والإجابة هي لا ينصح أي من الأطباء باستعمال حبوب الاستروجين بهدف تكبير الثدي، فهي بالأصل لم تعد لهذا الاستعمال، وإنما قد يكون هدفها منع الحمل أو تعويض هرمونات الجسم للنساء في سن اليأس، ولذا لا أنصحك بتجربتها، خاصة أنها قد تتسبب بأعراض جانبية عديدة مثل: أولا الصداع، ثانيا زيادة الوزن، ثالثا اضطرابات الدورة الشهرية، رابعا الشعور بالألم عند لمس الثدي، خامسا مشاكل في سيولة الدم، سادسا احتمالية تعرض الحبوب وتفاعلها مع أدوية وعلاجات أخرى، وأخيرا ترفع احتمالية الإصابة بالأورام السرطانية. وفي الحقيقة فإن أي تكبير في حجم الثدي من استعمال حبوب الاستروجين سببه تجمع السوائل، ولذا فبمجرد التوقف عن استعمال الحبوب سيعود الثدي لحجمه السابق في غضون أسبوع، واستعمال الحبوب لفترات متواصلة يزيد من فرصة الأعراض الجانبية السابق ذكرها. وبإمكانك تجربة طريقة آمنة تساعد في زيادة حجم الثدي، وهي تناول الأطعمة الغنية بالاستروجين الطبيعي مثل منتجات الصويا والشمر والحلبة، وكذلك ممارسة التمارين الرياضية التي ترتكز على تقوية عضلات الصدر وإبراز الثدي بحجم أكبر. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالحلقة وتفعيل زر الجرس وترك رأيكم في التعليقات. ولمشاهدة المزيد عن حلقات تكبير الثدي أنصحكم بمشاهدة الحلقات الموجودة في أول تعليق.